السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم محمد، واليوم عندنا مقطع جديد من لعبة Dead by Daylight. مقطع اليوم يا شباب ما راح العب ك killer، انما راح العب ك survival او كناجي. اليوم ما راح العب game عادي انه احاول افرفر ال killer او اربح ال game او من هالشغلات هاي. اليوم راح اجرب perk ات او مثل ما يقولون نجرب build. ال build اللي هي عدة perk ات نجربهم شلون راح يكونون بال game. ف build نا لهذا المقطع راح يكون build الحظ راح اسميه، لان ال perk ات كلها عبارة عن زيادة حظ. مثل Up the Ante، هذا يعطينا 2% حظ على كل survivor موجود، يعني ثلاث survivor ات صح؟ اوف ناسا، 2% على كل واحد، على شخص معانا، باعتبار 6%. هذا ينطينا لما ا loot بالصناديق شيء كلش يعني احسن من هذا اللي عندي، مثلا ال medkit يعني شيء كلش نادر. Dead Hard هذا بس الحالات الطارئة، خوفونا منه. Slippery Meat، ما اعرف اذا قلت الكلمة صح او لا، المهم هذا ينطينا ثلاث محاولات attempt escape، ما عدا اللي ثلاثة اللي عندنا هي، فيصير عندنا ست محاولات، وعلى كل محاولة راح يكون عندنا 2% حظ. ما عدا هذا راح اخذ ال Ivory Chalk Pouch اللي هي هم راح تزيد الحظ بال game، وهذه جبناها على الاقل يعني نساعد نفسنا ولو مرة واحدة بحال اذا انضربنا من ال killer. فهذا ال build اللي هو بس عبارة عن حظ، ويشوف حظ شلونه. يعني بعد كل هالشغلات الله يساعدنا اذا ما صار لنا شيء او حتى بقدر تسوي شيء بال game، فيعني حتى تعرفون ايش قد حظي خايس. يلا يلا اشوفكم بال game. Okay شباب، راح نلعب خريطة Red Forest. اوه ما شاء الله ثلاثتنا هنا، بس للدكتور. هلا بحسك فجرها المولدة، طاقها بعد، بسم الله. Yep الدكتور، لا العفو، شو اسمها ال nurse. Yep ال nurse اللي هي الممرضة. Holy shit شافتني ولا؟ Yep هلا وعيني راحت له. Yes holy shit هاي هنا. Oh my God، يكون nurse تعبانة ما تعرف تلعب. Yep مبين عليها تعبانة ونوبة همين ال nurse والله. Yes تعال يا ابو تعال، معنا. Oh my God، طبعا نسيت ال nurse تقدر تختفي يعني، ما ادري ايش الخاصية مالتها. هي شافتني. لا yes. Oh my God استعملتها. Nurse تعبانة والله، خطية بعدها جديدة على اللعبة. I'm sorry شباب جبتها عليكم. Holy ضربتني والله. ايش كم blink عندها؟ واحد واثنين. خلنا وعين. Oh my God هاي ابلع. حلو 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 حلو. ورايا ورايا ورايا، هي بعدها يمكن. Yes لا والله تركتني. Okay كملت. لا oh my God هاي ورايا ورايا، ما مبينة راح تتركني، بس خليني اوقف شوي اعالج. بس لا عندها Nurse's Calling. لا والله ما عندها، لان لو عندها كان شافتني. وهذه شغلة كلش حلوة. حلو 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 حلو. خلينا شو اسمه نصلح. اخذتها والله خوش loop، مو هذاك ال loop بس يعني ها. على الاقل شوية ضيعت من وقتها. حلوة. لا، ما اريد اصلحين لان مولدتين اعتقد بنفس الاتجاه اصلحها، وهاي الشغلة مو خوش. ناخذها بعد شوية. حجية، الو معودة، الو، وين هاي؟ Holy shit، هاي هين. حجية، ايه، خلينا ناخذها بالله. عيني، ما تقدرين تطلعي من هنا. Oh my God، جابك ايس. روح لك، روح لك، روح. لا لا، على يومك بلكني المطفي. لانه هاي راح تجي من هين. Okay، جتني ما no problem. راح اطلع من هين، نفس الشطة نسوي لها. Okay، راح شافت الروح. No problem، no problem، no problem. صلح صلح صلح. Oh shit، holy shit. Oh my God، والله خرعتني، عبالي راح تطخني. Loop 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 loop. حلوة، زين. Thank you very much. يابا ترى ما تقدر تمسكني هيك، لا، وما ادري شو يصير اذا ال blink او الانتقال، يعني خلينا نقول ما تضبطه مستحيل تجيبني. Yes، okay، عنده blink ين بس مو اكثر. حلو. Okay، ما راح تروح من هناك، خلينا نرجع من هين. راح تطلع. Okay، ما تعرف فيها بعد، خلينا نرجع لل pallet. حجية، الو الو. Oh my God، كمل يابا كمل. مولدتين ظلوا بس. Okay، خلي يرجع لنا Dead Hard. Okay، جت الحلوة. Okay، بعيد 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 كلش، بس اطلع لي من هنا. Okay، حلو تمام. بعيد بعيد بعيد. Okay، راح اخذ شوي هنا كم لفة. من هين جتي؟ طلعت من الشباك. Yes، yep، عافتني. حلو، حلوة. بس اريد لوحدي يعالجني على الاقل يا معودين يا شباب. خليه امشي، يعني مش عندي قاعد اركض اركض. خليه يرجع لي ال Dead Hard، نرجع ال Dead Hard ونرجع نركض ركض عادي ولا كأنه صار شيء. ايش بيك يا معود؟ يا ضربة. خلينا نكمل هنا على هاي. حب هلا عيني، صلح وياك. لا يلا يلا، كملت هاي، رجعت الحلوة. انت فين؟ خلي هاي بس تعالجني. تعاي تعاي. Okay، كل المولدات خلصوا. Okay، تضحك لك. عالجي يا عيني، تعالجي. Thank you very much. Thank you. كذا تعبان والله. بس يطلع ال rank ماله 20. No problem. شوف ال game اللي بعد شلون راح يكون. خلينا نطلع بما انه خلصنا. ولا اقول لكم لا، خذ بي فارة اللخ. نتنمر عليه شوية. تعالي تعالي خلينا ناخذها والله، فرة أخيرة، فرة وداعية. بعيدة، بما أنه بعيدة خلينا نفتح الباب، حصلنا كم نقطة همين. افتح عيني، افتح عيس، شوفني وجهك. انت وهالمناظر هاي، انت وهالمناظر هاي يا معود. فتحت البوابة الأولى والفتحة البوابة الثانية. 2 3 4 5. Okay خلينا نطلع ونبدأ game جديد. Let's go GG. نشوف ال rank. يلا حلو، كملت لنا شو اسمها هذه، no problem. صرنا 75. Yes قلت لكم rank 20، مو هذاك الشيء. يلا اشوفكم ال game الثاني. Okay راح نلعب بخريطة ياموكا Estate، خريطة ال Spirit. بما ان رصدنا ايام هاي الحلوة خلينا نصلح المولد سريع. البركات نفسها ما غيرت شي، بس ال offering راح مع ال gamer راح. Wow ال offering راح مع ال gamer راح. فخليت offering جديد هم يقوي الحظ. شو رحت يعني؟ Oh my God، لا على يومك. ليش هذا ما عنده صوت؟ ليش ما عنده دقات؟ العفو نبضات قلب هذا ايش معنى؟ لا لا على انه okay تفنن على يومك. تعال تعال، بما انه خلي نفتح الصندوق وننتبه لهذا يطلع لنا من الصفحة مطلق يخرعني. Okay حلو حلو حلو، بس خلينا نعالج. يلا سريع سريع. شو okay راح اخذها، احاول اصلح مولدة بيها لين تخش. شو اسمها هذه معايا؟ والله نسيت اسمها. المهم yep هاي هنا اكو وحده، وال basement يعني الله يستر لو وقعت هنا. شوفي شو اسمها السرعة مال التصليح. ولو طارت شو اسمها ال toolbox بس no problem، صلحت لنا تقريبا ثلث. شو no problem no problem no problem. لا ثلاثتهم طبعا متدمجين. هذا يلعب يدمج ويروح ما يوقع. يلا مو مشكلة، على الأقل أنا استفاد. صلح okay. وين دا أشوف مسكه بال locker. خرب يومك والله، سوقتي قاعدة تنطز على راسي. هذا وين رايح؟ هذا عنده kindred. Okay بس لا جاي باتجاهي. اي والله جاي يمكن. Okay روح. Okay انا اروح. No problem. ناخذ هذه احتياطا. نزلت وهي okay عاشت ايدك. وانا اروح ادور لي غير مولده. هاي وكو هذيك. خليني نصلح هاي. تعال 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 تعال. يلا يلا يلا، فد شي حلو، فد شي حلو. Let's go. العفو toolbox. Okay خليني نصلح هذا double. Wow طار ال toolbox. هاي ثاني box. العفو ثاني toolbox مطايرة. وهذاك كمل المولدة، شغلة حلوة. هذا قرب هنا. شوفوا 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 شوفوا، كأنه حرامي، كأنك حرامي، كأنك حرامي قاعد تمشي على كيفك، ادري ايش بيك. شوفوا طبعا هذول بيهم سر، شوفوا هسه ما جاي يدحقون بهذا الاتجاه. اوب انداروا عليه. اوه oh my God، بنفذ روحك الله المرة من كل عقل. يا اخي هذا ليش ما عنده دقة؟ ابلع. تعال على يومك. Oh my God، okay كمل كمل كمل، thank you very much. كملت، شافني والله. كمل همزين، الحمد لله والشكر وحق الله. خرعني هذا من كل قلبي هالمرة. تعال على يومك. هاي راح تكمل، تعال والله لكملها على عنادك يا الله. آخ بس يطلع لي مركب. اوبا هلا وعيني، هلا وحبي. اجا لا لا ايام اعتقد وقعت. I think yes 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 I am. Holy shit صار بيها. Okay. Oh my God. احتاج لي pallet، احتاج pallet، احتاج pallet يا اخي. هسه صلحوا على الاقل، لا اني اصلح. الله اكبر. ولو حجية ممكن تصعدين. اوه هلا هلا بيل، هلا وعيني. فضحتنا فضيحة مال وادم يا اخي. ما تقليش عندك لاطش بيه، خليني. الساعة تعال يا ابو سعد، يا معود نتوصل بيك. اخ حق الله هذا غير خراني قبل شوية، من كل قلبي خراني. قاعد يلحق ذيك. طبعا ما اخوش اذا هاي صلحتها فوق، لازم نصلح على الاقل ولو وحده من هناك. هلاو، شوف شلون داروا كلهم وجوههم علي. هلاو، هذيك كاملة اريد اصلحها شلون. اكو واحد عايش يشتغل هنا؟ لا والله. حلو، بما انه هذاك قاعد يلاحق وحده فاني راح احاول استغل الفرصة هاي اصلح هين. صلح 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 صلح. يلا نص ملتهي ويا الباقين. هو شغلة حلوة بصالحي هاي. كمل يلا، بس ظل ربع. Okay وقع ذاك هناك. حلو، هاي راح تكمل المولدة. استعجل بس، استعجل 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 استعجل. يلا تمام حلو. اعتقد كان عنده decisive يعني وقع. يلا هاي كملت. Okay شوفوا هذا اجاني من عندنا قريب. Okay من هذا، من هنا اجى، من هناك راح. يلا كمل من هنا، نحاول نصلح هذيك بما انه تقريبا ثلاث ارباع كانت كامله. بس الله يسلم، بس لا وقفت. لا والله بيها بعد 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 نص. حلو، هاي جت هم راح. ساعدني. هذاك هم وقع. يلا مو مشكلة، على الأقل هاي راح نصلحها لحد ما يلتهب هذاك. yep. يلا تمام، عاشر. هذا اجانا يمكن، لا والله مكمبر العينتين، مكمبر. بما انه مكمبر face camp همين. Thank you very much. Okay، مو مشكلة، انا اخذ ضربة بس لا يكمبر براسي يعني. هاي راح تكمل فوق المولدة. كملها يا بكملها. حلو، يلا بس هيطلع لي يعني. Okay، وقعوا هذاك. تمام، كملت هاي المولدة. العفو، ال killer camper. Yes، ما راح يعوفه. شوفوا face camp، مو اي نوع من ال camp، face camp. بصيقة بما انه بس ساعدني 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 ساعدني. الو، بس عافية يكون هذا يفتحها ونروح نحاول ننزله، بس لازم واحد منا ياخذ ضربة، لازم على الأقل. حلو، تعال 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 تعال، راح أحاول أنزله أني. لك ايش قد مطفي ذاك، فتح هذه. لك واحد بس، اريد واحد، لك لا تنهزم. Okay، لا تنهزم، مش قد ما ادري شلونك يا اخي، لا تنهزم. الله okay، شو ابلع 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 ابلع. حلو، جتنا trophy. شوف ال rank مال ال killer والشباب اللي ويايا. جتنا والله خوش فلوس، 33,000. راحت الايتمات، جتنا هاي الايتمات ربحناها 20. غير واحد بس عندك، فوقاها camper. Oh my God. Okay شباب، هنا وصلنا لنهاية المقطع. ان شاء الله عجبكم، اذا عجبكم لا تنسون like، تشتركون بالقناة، تنشرون المقطع بين اصدقائكم واهلكم، وشكرا لكل من وصل هالنقطة من المقطع، لان هذا كلش يساعد حتى القناة تكبر وتطلع لاكثر ناس يعني ممكن. اكتبوا لي بيركات نجربها حتى نسويها بالمقطع الجاي، بس المقطع يعني البيركات اللي تكتبوها اريد تكون لل killer، حتى لان المقطع الجاي راح اسويه ك killer. فهذا كان كل شيء عندي لهالمقطع، ان شاء الله عجبكم، و yep الله معكم، سلام.